السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم في فيديو جديد مع خوكم وصديقكم علي على قناة فرنسا بالدارجة. قبل ما نبداو الخوت الفيديو كنشكروا كاع الناس اللي كيدعموا قناة فرنسا بالدارجة، لا بلي لايك لا بالكومنتيرات لا بالبارطاج. كنشكركم بزاف، خصوصا الناس القدام معنا، خونا سيف خونا طلال، يعني بزاف الناس والبنات تما راه كنشكركم من هذا المنبر، راكم واقفين مع القناة. والناس الجداد اللي كيشوفونا اول مره كنقول لكم مرحبا بكم. ما تنساش دير غير اشتراك ولا ابوني ولا سبسكرايب باش داك التليفون عندك ينالو مكتوب. ومرحبا بكم معنا في القناه الصغيره، غادي تنورونا. فاليوم الخوت غادي ندير واحد الموضوع اللي كان عليه الطلب، يعني بزاف الناس طلبوني عليه، اللي هو موضوع الطلاق في فرنسا. يعني الطلاق في فرنسا، واخا الخوت بالنسبه لي انا كرأي شخصي فيكون هذا هو اخر حل بالنسبه لكم. حاولوا تلقاو يعني الحلول بيناتكم. كما كتعرفوا ابغض الحلال عند الله الطلاق، الواحد يخلي حتى الاخر هذا الحل هذا. ولكن باش نكونوا حقانيين، يعني كاينين بعض الحالات اللي صافي كيكون هنايا الحياه لا تستمر مع هذا الشخص هذا، خصوصا كتلقى شي واحد جايب شي وحده من البلاد او يعني وكيوصل هنا كيبدا يتكرفس عليها باغي يديرها خدامه. كاين عاوتاني اللي كيجيو هنايا وكيبغيو يدوروا على الزوج ديالهم. كاين بزاف الحالات، يعني حنا ما علينا. انت واحد ولد الناس وهي واحد بنت الناس وكيوصلوا لواحد النقطه اللي خصكم تفارقوا. خاصك تعرف ما لك وما عليك، تعرف انواع ديال الطلاق هنا في فرنسا، حيت ماشي ما كاينش غير نوع واحد. ففرنسا فيها اربعه ديال الانواع الخوت ديال الطلاق اللي غادي نحاولوا نهضروا عليهم نوع بنوع. ولكن قبل ما نهضروا على هاد الانواع ديال الطلاق خاصكم تعرفوا واحد القضيه، هو انكم تقدروا توقفوا الطلاق وقت ما بغيتوا، مادام القاضي مازال ما صدرش الحكم ديال الطلاق. مادام القاضي يكون ما صدرش وواحد المرحله وصلتوا بانكم تفاهمتوا وبغيتوا ترجعوا لبعضياتكم، فراه ما كاين حتى شي مشكل، تقدر توقفوا القضيه وبحال اللي ما طرا والو. فغادي نبداو على بركه الله بالنوع الاول ديال الطلاق اللي كيعتبر احسن نوع ديال الطلاق. النوع الاول هو سميتو ديفورس الاميابل و با كونسونتيمون ميوتويال، يعني هذا نقدروا نقولوا هو الطلاق بالتراضي. هنا خاصك تكون انت وداك الطرف اللي انت مزوج به مثلا بغيت تفرقوا، كتكونوا تفاهمتوا على كل شيء، يعني على تقسيم ديال الاملاك، الولاد فين غادي يجلسوا، الفلوس الا كان في بلادكم شي فلوس كيفاش غادي تقسموهم. يعني كتكونوا فاهمين على كل شيء، يعني راه كنتوما ما كاين لا صداع لا والو، كتكونوا فاهمين على كل شيء. فكتمشيو عند المحامين ديالكم، ولكن خاص كل واحد يكون عنده محامي خاص به باش تكونوا عارفين هذه القضيه. في جميع انواع الطلاق كل واحد خاص يكون عنده المحامي اللي خاص به. فكتمشيو عند المحامين ديالكم كتقول لهم سيدي حنايا راه مفاهمين، فكيديروا معكم واحد الجلسه. فتكون ديك الجلسه كتقول لهم بان حنا راه مفاهمين على كل شيء، على الاولاد على الاملاك على كل شيء فين غادي نقسموه. فاش كيديروا دوك المحامين بجوج كيكتبوا واحد العريضه كيصيفطوها للنوطير. هاد النوطير هذا اش كيدير؟ كيكتب واحد الورقه ديال الطلاق وكيعاود يرسلها للمحامين ديالكم. يعني المحامي كيكتبوا عريضه كيصيفطوها للنوطير، النوطير كيكتب ورقه ديال الطلاق كيصيفطها للمحامين، والمحامي كيشدوا ورقه الطلاق كيصيفطوها للاميري. وسدات مادام صافي تفرقتوا، يعني ما كتمشيو لا قدام القاضي لا والو، الا في حاجه وحده ممكن انكم تدوزوا قدام القاضي. الا كانوا عندكم شي وليدات ودوك الولاد هما بغاو يدوزوا قدام القاضي باش يقولوا ليه شي حاجه، ولا المهم ديك الساعه بغا يهضروا قدامه، فهنا القاضي كيستدعيكم. اما الا ما كانوش الولاد او حتى الولاد ما بغاش يدوزوا قدام القاضي، فالمحامي كيكتبوا عريضه كيصيفطوها للنوطير، النوطير كيشد ديك كيصيب ورقه الطلاق كيصيفطها للمحامين، والمحامين كيصيفطوها للاميري. وسدات مادام كتخرج لكم ورقه الطلاق ديالكم وسالينا كما كنقولوا. هذا هو الصنف الاول، هو كيعتبر احسن صنف وما كياخذش الوقت بزاف حيت تكونوا مفاهمين. دابا غادي ندوزو الخوت النوع الثاني سميتو ديفورس بور اكسبتاسيون دو برينسيپ دو لا ريبتور دو مارياج. هذا هو خصنا نشرحوه لكم شنو هو. في هذا النوع الخوت هذا النوع الثاني افيك نديرو الطلاق افيك ان اكسبتاسيون او اكسبتي باش كيختصروا كيقول ديفورس اكسبتي. فهذا الخوت كتكونوا مفاهمين على الطلاق، يعني صافي وقفتوا على الطلاق وكل واحد بغا يطلق، ولكن ما تفاهمتوش على التقسيم ديال الاملاك ديال الفلوس ديال الولاد فين يجلسوا الى اخره. هنا ضروري دوزو قدام القاضي، ما كاينش ديك اللعيبه في الشك، ضروري دوزو قدام القاضي. المهم الخوت كما قلت لكم كيستدعيكم ضروري دوزو قدام القاضي. بالمناسبه الزوجه الا كانت ما خداماش، مثلا جابها شي واحد وما مخداماش قال لك جلسي في الدار، فعندها الحق الطالب بالمتعه او المؤخر ولا ما عرفتش كيقول ليه نتومايا. المهم عندها الحق الطالب فيه. فبالنسبه للطلاق هذا فكتمشيو عند المحامين ديالكم عاوتاني
هذوك المحامين كيكتبوا واحد الرساله كيصيفطوها للقاضي، القاضي كيستدعيكم بجوج، كيحاول يصلح بيناتكم بانكم واش ممكن تصلحوا، ممكن تقادوا الامور ديالكم. فاذا ما بغيتوش كيدير كيعطيكم مهله، كتمشيو عاوتاني. فاش ديك المهله عاوتاني ما تفا يعني ما كانت تتغير، كتمشيو عاوتاني عند المحامين ديالكم وشوفوا الروينه كي دايره. كتمشيو عند المحامين ديالكم كيكتبوا رساله مره اخرى كيصيفطوها للقاضي بان هاد الناس راهم ما تفاهموش، باش القاضي كيعاود يعيط لكم. ولكن اي رساله تكتبات كتبوها المحاميين كتخلصوهم عليها. القضيه فيها الصريفه وفيها يعني كيجرجروكم في الوقت شويه. فحاولوا تجنبوا في هاد الانواع ديال الطلاق هادو اللي كنقول لكم، حاولوا تجنبوا. لقيتوا الطلاق ديال بالتراضي يكون احسن. ودابا الخوت هذاك هو الصنف الثاني. دابا غادي ندوزو للصنف الثالث من الطلاق، ديفورس بوغ التيراسيون ديفينيتيف دو ليان كونجوغال. غنحاول لكم داكشي بالتهجئه. هذا النوع هذا بالنسبه لهذا النوع الخوت ديال الطلاق هو كما قلت التيراسيون ديفينيتيف دو ليان كونجوغال. هذا النوع الخوت ديال الطلاق كيكون طريفي، كتكون المراه والراجل كل واحد عايش في قنت، يعني سيباري كما كنقولوا حنايا. واحد تبقى في الدار وواحد خرج من الدار. فمن باك دوز عامين على هذه الحاله هذه بان واحد بقى في الدار وواحد خرج، فهنا داك اللي بقى في الدار سواء بقات المراه سواء بقى الراجل عنده اوتوماتيكمون ان عنده الحق يطلب الطلاق، يعني اوتوماتيكمون غادي ياخذ الطلاق ديالو. علاش؟ شنو هو السبب؟ غادي يقول بان السيد هجر عش الزوجيه، سواء امراه سواء الراجل، سواء المراه اللي خرجات سواء الراجل اللي خرج. هنا داك اللي خرج هو اللي خاسر ديما. علاش يكون السبب؟ ان السيد راه هجر دارو او السيده هجرت دارها. فهنا كيكون الطلاق يطلب الطلاق اوتوماتيكمون من بعد عامين. ان فوا كياخذ الطلاق ديالو هنا كنبداو في الشد اللي ينقطع عليك في تقسيم ديال الفلوس والاملاك والولاد فين غادي يجلسوا الا كانوا شي وليدات. فهذا هو الصنف الثالث من الطلاق. دابا غادي ندوزو للصنف الرابع. خوكم راه غادي يزارب عليكم في الفيديو باش ما يكونش فيه الوقت بزاف. بالنسبه للصنف الرابع والصنف الاخير هو الديفورس بور فوت، يعني كنقولوا حنا خطا. وغنقول لكم شنو هو هذه القضيه الخطا. هو واحد كيكون معدي على الاخر. كيفاش معدي عليه؟ اما كيضربو، سواء تقدر المراه كتسلخ الراجل، ما تعرفوا شنو كاين. المهم كيلقاو واحد كيضرب الاخر، كتكون اما الخيانه، اما واحد كيسلخ الاولاد كيفرشخهم كل نهار. شي واحد يعني خلى المنزل ومشى. واحد من الزوجين دار شي جريمه والجريمه كانت كبيره بزاف. فهنا داك اللي يدير المونتيف، فالطرف الاخر يعني اللي ما دير والو ممكن انه يطلب الطلاق، ما كاين حتى شي مشكل. غير هو خصو ضروري يجيب لهم اثباتات بانه هو السيد واش دار جريمه، واش كيضربك، واش كيضرب الدراري الصغار، واش كاينه شي خيانه. ما جيتش عند مثلا طلب الطلاق او طلب الطلاق تقول بحال راه كتخونني. عندك شي دليل؟ لا. حسيت ولا درتو هذيك وسير تلعب. واش حنا كنلعبوا معاك هنايا؟ يعني خصك يكون عندك شي اثبات باش تثبت لهم بانك راك هاد السيد واش كيضربك، واش كيضرب الدراري الصغار، واش كاين الخيانات، تخلي عن المنزل، واش دار شي جريمه من الجرائم الكبرى. فهاد الشيء كامل خص يكون عليه دليل. هادو هما 4 انواع ديال الطلاق. كما قلت لكم الطلاق النوع الاول هو اللي مزيان، كيكون الطلاق بالتراضي. الطلاق بالتراضي ما كياخذش الوقت بزاف وما كدوزوش قدام القاضي. هاد ما تبقى ضروري دوزو قدام القاضي. وان فوا دوز قدام القاضي غادي تجرجر. علاش؟ القاضي ديما كيبقى يديك واحد الجلسات ديال الصلح، سير تصالح معاه. عاوتاني كتقول لي ما تفاهمناش على هذا الشيء، وكيجي يعيط عليكم واجي كيف يبدا يشوف كيفاش خص يفهمكم، يحاول يقسم انت تاخذ هذه انت دير هذه، كتجرجروا. بالنسبه للمده ديال 3 انواع الاخرين، يعني ماشي النوع الاول، كتوصل ما بين عامين 3 سنين ممكن تفوت. يعني الوقت والمصاريف غادي تخسخوا. فهادو هما الانواع ديال الطلاق الخوت اللي كاينين هنايا في فرنسا. هادو هما الرؤوس الكبار، هادو هما لي بوس الواعرين هنايا. فاغلبيه تلقى شي بعض المرات شي لعيبات خارجين، ولكن كاملين كيكونوا داخلين اما في وحده من هادو. كما قلت لكم الخوت، يعني الواحد يكون جاي بنيته، يعني ما يكون جاي، يعني كاين اللي كيكون جاي مثلا شي واحد جايب شي وحده غير باش يديرها خدامه، كاين اللي جايه غير باش انها دير كما قلتي دير الوريقات الدوله وتسوس داك خونا باش تجيب الصديق ديالها. وهادشي انا يعني عشناه مع شي ناس هنايا. فالواحد يجيب نيته، وكما قال الجدوان ملي كان كيغني مول النيه هي البنيه، راه ديما كيربح. يعني دير نيتك غادي تربح. والطلاق يبقى هو الاخر، الا يعني يكون هو الحل الاخير اللي تقدر دير، حيت فيه تسخسيق بزاف، حيت فيه الروينه بزاف،
خصوصا اللي كانوا وليدات ما بيناتكم غادي يبقاو يتكرفصوا، سير عند باك جي عند امك، هذه مشاكل وصافي. المهم الخوت حتى هنا غادي نكونوا سنة الفيديو. هذا فيديو كان خصو يدار، من بعد غادي نهضر لكم على الحقوق ديال المراه الا طلقات، حتى هي نهضروا فيها بزاف سنين هذه القضيه هذه، ندير لكم بعض تنوير الراي العام. المهم حتى هنا غادي نكونوا سالينا. فإلا استفدتوا من الفيديو الخوت يعني وتفرجتوا حتى الاخر، فما تبخلوش انكم تبارطاجيو بيناتكم اللايكات باش الفيديو يطلع للناس وحدين اخرين، والقناه راه غادي تكبر نهار على نهار. الحمد لله كما قلت لكم راه بدينا غير ب 100 200 ودابا راه وصلنا تقريبا 13000 واحد. حنا ما كيهمناش الكم، المهم كيهمنا الكيف. يعني ما عنديش مشكل يبقى معنا غير 1000 واحد ويتفرجوا وتكون واحد التفاعل، راه هذاك هو النهار الكبير. حتى انا غادي نكون تهلاو ليا في راسكم، وميعادنا في فيديو قادم الخوت.